الحمد لله بسم الله سلسلة جديدة مع دروس فوتوشوب سي اس 6. فأول درس غادي يكون بين الله الانترفاس. شنو تنقصدو بالانترفاس؟ الانترفاس هي الواجهة اللي قدامنا حاليا. فأول شيء مثلا ندير لابار دو منو. لابار دو منو تبدا من بي اس كاينه الفوق هنايا بمعنى فوتوشوب، وكاين لي منو ديال فيشي ايديسيون ايماج انسي دو سويت حتى الاد. تحت منها كاين لا بار دوبسيون. لا بار دوبسيون عندها علاقه مع شنو؟ عندها علاقه مع لا بار دوتي. فسوبوزون كليكيت على دوتي الاول اللي سميتو ديبلاسمون فتيتبدلوا لي زوبسيون اللي كاين هنايا. كليكيت على لوتي واحد اخر مثلا لاغون تيتبدلوا هاد لي زوبسيون. فلا بار دوتي عندها علاقه لا سمحوا لي لا بار دوبسيون اللي كاينه في هاد لا زون عندها علاقه مع لا بار دوتي اللي كاينه في هاد لا بارتي. زائد اشياء واحده اخرى عندنا لي باليت. فلاحظوا هنا باليت كولور نيونسي، كاين ريغلاج، ستيل، كال، كوش، تراسي، كاين بليزيور باليت. زائد كاين دي باليت مثلا بحال ليستوريك تيكونوا مختصمين غير في هاد البوطون، دي باليت مثلا بروبريتي في هاد لا بارتي، او يمكن نكليك على دوبل فلاش فتتحل هاد لا باليت، كليك على دوبل فلاش تسد لا باليت. نفس المثال بالنسبه لهنايا تنبح ليسباس. لاحظوا يمكن نبح ليسباس، يمكن لي هادو نكليك عليهم ونجيبهم هنا لتحت بحال هكا باش نزيد نبح ليسباس في لافيشاج ديال ليكرون في هاد لابارتي. كليك على لا فلاش وتيكون عندي لي باليت بهذا الشكل. فنقدر نزيد نفعهم واحد شويه اليمين. هذا هو لي ليميت ديالهم. اشياء واحده اخرى مثلا تنحل لي زيماج، تندير فيشي اوفرير. مثلا ديجا لاحظوا عندي دي زيماج محلولين، غادي نزيد نحل ايماج واحده اخرين. مثلا غادي ننزل شي ايماج على سبيل المثال بحال هذه اوفرير. اوكي هنايا لو بروفيل دو كولور. لاحظوا هنا ملي تنحل بليزيور ايماج شنو تيكون عندي دي زونغلي. كليك على البروميير اونغلي تيعطيني ليماج الاولى، دوزيام اونغلي ليماج الثانيه، الثالثه، وهنا ليماج الاخفى اللي حليتها بحال هكا. فيمكن لي نديبلاصا ما بين لي زيماج فقط في لو كليك ديال لي زونغلي. او ملي تيكون عندي بليزيور ايماج يمكن لي ندير فناتر ونجي غي اورغانيزي. ولاحظوا هنايا عندي فينيات فيرتيكال، 3 فينيات امبيلي، 4 فينيات. غادي نتيستي 4 فينيات ولاحظوا تيعطيني كاع هذوك بعض لي زيماج يمكن نتحكم فيهم بحال هكا، نشوف بوحده بوحده، نخدم فيهم كاملين. يعني تتكون عندي واحد الفكره عامه بالنسبه للزيماج. بغيت نشرحهم كما كانوا فناتر غي اورغانيزي، وعندي هنا تو regroupé dans un onglet. فكليك وتيرجع لي لي زيماج اللي عندي كما كانوا في الاول. اشياء واحده اخرى لاحظوا ديما في لابار دوبسيون شنو عندي لي زانديسبونسابل. شنو تنقصدوا بهم هنا لي زانديسبونسابل؟ يعني الاشياء الاساسيه اللي غادي نخدموا بها في وسط فوتوشوب تقريبا اللي تيخدم بها اي واحد. لي كولور مثلا لي ستيل ريغلاج لي كالك. ولكن كاين بعض الناس اللي تيبغيو يخدموا بواحد الانترفاس خاصه بهم. لاحظوا هنا لا كليكيت على الدوب فلاش هذه شنو تيعطيني نوفوتي. غادي نرجع للا بارتي بانتور فوتوغرافي تيبوغرافي ريانساليزي نوفيل سوبريمي. غادي نبداو بانتور. لاحظوا غادي نكليك على بانتور شنو غادي يوقع؟ غادي يعطيني بعض الاشياء اللي خاصه بالدومين ديال لا بانتور. فكاين اللي تيكون ان بانتر مثلا ان ارتيست بانتر وتيخدم فوتوشوب فتيخدم دي زوتي اللي خاصين به مثلا او تيوظفهم بزاف ديال المرات في وسط فوتوشوب. في هذه الحاله فلاش ما يمشي يدير مثلا فلاش ما يمشي يدير فناتر ويقلب على لوتي مثلا سوبوزون غادي يقلب على ليستوريك بحال هكا باش تحل تتكون ديجا عنده افيشي في وسط الاكرون. بحال سبيل المثال فورم بريديفيني فتيخدموا بهم بزاف فتتكون ديما هنا. فلاحظوا غادي نبدل بانتور غادي نمشي ننزل فوتوغرافي. غادي نلقى حوايج واحد اخرين اللي تيخدم بهم ان فوتوغراف وسط فوتوشوب بحال ليستوغرام نافيغاسيون يعني عنده باليت ريغلاج. فغادي نرجع لهنا غادي نشوف تيبوغرافي كليك تيبوغرافي هنا خاصو تيتشارج واحد شويه. فعطاني حوايج واحد اخرين عندها علاقه مع شنو؟ مع الكتابه. فالانسان اللي تيصاوب مثلا دي سيت ويب فتيحتاج مابات يكتب، ولا الانسان اللي تيصاوب دي زافيش فتيحتاج لو تكست. فهنا تيبوغرافي يعني تتكون تصلح لي. فلاحظوا كاركتير هنا باراغراف. هنا السؤال تيبقى واش يمكننا نصاوبوا مثلا واحد الانترفاس خاصه بالدومين ديالنا خاصه بلا ناتور دو ترافاي ديالنا حنايا. في هذه الحاله اياه لاحظوا غادي نجي مثلا سوبوزون انا غادي نرجعوا. لاحظوا غادي نرجع لي زانديسبونسابل بمعنى باغ ديفو. لا بغينا نقولوا لي باليت اللي تيكونوا هنا فين ما تنخدمش بنيونسي غادي نسوبريميه. ما تنخدمش بستيل شنو تندير؟ لاحظوا تنكليك على لو مو ستيل وتنغليسي على الاكستيريور بحال هكا تيتزل ومن بعد سوبريمي ريغلاج ما تنخدمش به مثلا سوبريمي ليستوريك كذلك ما تنخدمش به سوبريمي. غادي نحتفظ غير بكولور وكالك. حتى هاد لي كوش ما تنحتاجهمش ولي تراسي. اون ريمارك ملي تنجمع هاد الجوج هنا لاحظوا يمكن لي نحطهم بحال هكا يعني يمكن لي نصاوب اون باليت بهذا الشكل. فكوش تراسي ملي نافيد ما تنخدمش بهم بجوج فيرمي غادي نحتفظ بكولور وكالك. لاحظوا هنا غادي نصاوب اون انترفاس خاصه بيا. غادي نمشي للفناتر وندير غير ندير اسباس دو ترافاي
وهنا لاحظوا نوفيل اسباس دو ترافاي كليك ونسميه مثلا اسباس بحال هكا على سبيل المثال. يمكن لكم تعطيو اي اسم بغيتو اونجستري. وهنا لاحظوا شنو عندي اسباس 1. فغادي نتيستي نمشي مثلا بانتور. بغيت نرجع للاسباس ديالي شنو غادي ندير؟ غادي نكليكي في هاد لابارتي ونكليكي على اسباس 1 تيعطيني لونفيرونمون ديالي اللي صاوبتو. فيمكن لي نصاوب مجموعه ديال لي بروفيل او يمكن لي نجي لهنا مثلا كل مابا نصاوب ان اسباس ترافاي باج بلوبسيون ديال نوفيل اسباس دو ترافاي. بغيت نسوبريمي لاسباس ترافاي فقط كليك على سوبريمي لاسباس ترافاي. وهنا لاحظوا غادي نمشي نقول ليه سوبريمي اسباس. عطاه هنايا ديزاكتيفا لوبسيون. واخا نكليك على مكليش نسوبريمي علاش؟ حقاش انا ديجا في لاسباس 1. مثلا ندير لي زانديسبونسابل ونجي لهنايا ونقول ليه اسباس دو ترافاي supprimer l'espace de travail espace 1 supprimer. Voulez-vous vraiment supprimer l'espace de travail espace 1 hier oui. وهنا لا درت لو تيست ما بقاش عندي هنا. لاحظوا انا في لي زانديسبونسابل ولكن ما كاينش لي باليت اللي تيكونوا. في هذه الحاله شنو غادي ندير؟ ريانسياليزي لي زانديسبونسابل بحال هكا فتيفجاك باغ ديفو لي باليت اللي كانوا. ثاني شيء مثلا لاحظوا كاين اوبسيون مكتوب فيها نوفوتي دو سي اس 6. قبل ما نكليك عليها غادي نكليك على فيشي لاحظوا ما كاين والو. غادي نكليك على فيلتر ما كاين والو. ولكن من غادي نجي لهنايا ونكليك على نوفوتي دو سي اس 6 كليك شنو تيوقع؟ غادي نمشي للفيشي تنلقى بعض الاشياء كاينين كولور بحال هكا اوتوماتيزاسيون سكريبت. فهادو اشياء اللي جديده تيلونها شنو فوتوشوب سي 6 يعطي هذا اللون. ندخل فيلتر كذلك دي زوبسيون جداد اتينياسيون. كان هذا لو فيلتر في سي اس 5 كان في سي اس 4 سي اس 3 كان في سي اس كاع قديم كان فيه هاد اتينياسيون. ولكن الاشياء اللي تزادوا جداد هما هاد فلو دو بروفوندور وهاد الثاني وهاد الثالث اللي هنا. فهنا لا درتو بال الاشياء الجديده تيعطيها لا كولور بلو فوتوشوب. هنا غادي نجي ونكليكي ونخلي غير لي زانديسبونسابل بهذا الشكل. عندنا لو ميني بريتش في هاد لابارتي كليك تنافيشي لو ميني بريتش. ملاحظه ميني بريتش شنو هو؟ سي ان اكسبلوراتور دو فيشي ديال ادوب. تيكون اما بحال هكا ميني كيما عطاوه الاسم تيتلونسا مع في وسط فوتوشوب ويمكن نكسبلوري لي زيماج. كليك على ليماج يتحل. كذلك غادي نشوفوا في وسط لا فورماسيون ديال فوتوشوب. وهنا عندنا مونتاج كاين مونتاج سامبل باغ ايماج وكاين بوان فور اللي ولا في فوتوشوب سي 6 يمكننا ندخلوا دي سيكونس فيديو ومن بعد ندخلوا فيهم ان تيتر. رمارك بالنسبه للميني بريتش اما تيكون مع فوتوشوب ما تيتحل اون مينياتور ولا هو ستا لوجيسيال تتلقاوه مع لا كام ملي تانستاليو مثلا الادوب فوتوشوب او ماستر مثلا تلقاوه مع لي لوجيسيال ادوب بريتش تاكسبلوريو فيه لي فيشي يمكن لكم تخدموا به بشكل واسع. هنا دوطخ اوبسيون اللي غادي نشوفوهم. غادي فقط هنا ملاحظه باش نغيدوي هاد ميني بريتش فقط دوب كليك وهنا تيفجا كما كان. لاحظوا بالنسبه لي كان تيخدم فوتوشوب سي اس 5 ولا يعني لي فيرسيون اللي اقل من سي اس 6 فكانت الانترفاس مثلا بان غري كلير ماشي بحال لو كري مثلا صومبر ولا داخل في النوار. باش نبدل نرجعو كلير مثلا لاحظوا تندير فقط كونترول اف 1 هنا بلو صومبر كونترول اف 2 لاحظوا غادي يرجع كلير. ما حديت عندي كونترول اف 2 تيرجع بلو كلير. فهادو لي ليميت ديالو. فعندي كونترول اف 1 تينقص مثلا ليكلاراج ديالو بهذا الشكل وكونترول اف 2 فتيتزاد في ليكلاراج بحال هكا. فتيبقى لكم الشوا اللي تخدموا بالطريقه اللي بغيتو. غادي نحاولوا نرجعوا غير بحال هكا باغ ديفو.